السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راه شوية د الحريره، كما كتعرفوا الحال بارد. هانتوما غندورها بالخميره البلدية، مخمرها شحال من يوم، هذا حامضه. هانتوما شوفوا كي دايرة الخميره البلدية، تتجي الحريره ديالها رائعة بزاف، كتجي زوينة. درت شوية د الماء غنخوي فيه ديك الخميره ونخلطها باش تطلق. والحريره راها كطيب، ما شاركتش معكم النصيب. الربيع والقزبر والمعدنوس والكرافش، ودايره الفول، دايرة الحمص وقطيطعه تاع اللحم ومطيشه ديال الحك والتوابل والسمن الحار. والمهم هو الخميره البلدية هي اللي كتصوب الحريره. صافي خلط هذيك الخميره البلدية مزيان. ندوزو دابا ندورو الحريره ديالنا. هانتوما راه طايبه. ندير واحد شوية د الماء بارد باش ندير الخميره باش ما تكورش. هاد المعلومة كلشي كيعرفها. دابا كندير الخميره ديال التدويره اللي درت ديال الخميره. احسن حريره هي اللي تكون بالخميره البلدية. الحال بارد هاد الايامات عندنا بني ملي راه الثلج كيحط فيها، سبحان الله. ديك النهار كان الحال سخون ولينا جابدين حوايج الصيف وجمعنا الحوايج تاع الثقال، ودابا ولينا كنجبدو في الحوايج الثقال، سبحان الله العلي العظيم. ايوا كلشي عند الله قريب. دابا راه واخا ما كاينش الشتاش كاين البرد. هانتوما الحريره ديالنا كتطبخ. الله يخليكم كملوا الفيديو، راه قصير بزاف، راه ما شديتوش لكم من الاول، شديت مني بغيت ندور الحريره. ديروا like الله يخليكم، ما تبخلوش عليا بال like ديالكم. شكرا الناس اللي كيدخلوا القناة اللي دعمونا، شكرا لهم الناس الجداد اللي اشتركوا معنا في القناة. هاد الحريره واحد الريحة طالعه منها ديال السمن الحار، يا سلام. هاد الحريره هي ديال هاد البرد. ايوا شكرا لكم وبالصحه والراحة. ديروا like لتقرات وكملوا الفيديو، راه ما طويلش، راه شديت لكم غير شوية، تقريبا فيه شي 2 دقائق هكاك. وشكرا على الدعم.